السلام عليكم. دابا شوف معايا مزيان، فكر معايا. دابا انا ضرني راسي كنشوف دابا هاد الماكينة هادي، هاد la machine كتلوح ليها 3 دراهم، 60 ريال، 3 دراهم ياك. كتلوح ليها هذيك 3 دراهم، ملي كتلوح ليها 3 دراهم هي كتعطيك انت الاختيارات. دابا مثلا كاينه هنا كدير اسيدي كتعطيك السكر، ها هو شتي في حالة عطب مع التليفون كدير السكر او زائد، وكاينه شوكولاتة خفيفة وقهوة مركزه، قهوة خفيفه، قهوة نص نص، قهوة حليب، قهوة حليب شوكولاته، كراميل، كراميل بالحليب، حليب بقليل من القهوه، حليب الشاي بالحامض. دابا هاد الشاي بالحامض بعدين نكمل لكم بعدا. وكاينه قهوة شوكولاتة وشوكولا بالحليب وشوكولا مركزه، ها هي شوكولا مركزه وشوكولا خفيفة. لكن هاد الشاي شفتوها، ها هي شاي بالحليب، ها هي تبان لكم مزيان، نديرو لها zoom، ها هي شاي بالحامض. دابا شاي بالحامض. دابا هادشي كامل اللي عندها هي، وملي كتلوح لها هذيك 3 دراهم كتعطيك اش بغيتي، ما كتلقاهمش في شي قهوة. ولكن ضرني راسي واش هادي مغربية 100% ولا لا. دابا راه زدت عاوتاني، زاد ضرني راسي عاوتاني، وعاود فكرت في هاد الشاي بالحامض، واش زعما كتعطيك اتاي فيه الحامض؟ الشاي بالحامض يعني اتاي مبربر بالحامض او لا؟ ما فهمتش اصاحبي. شاي بالحامض، هاي هاي شتو، هاي شاي بالحامض. ما سمعتها بحال كتخوي الماء، ها سمعتني قلت ديك الشاي بالحامض هي تلقاها اش كتزرب.